المصايب جودرن عندي ونامن. وتغذن من جرح قلبي ونامن، ضيعت العرف باسمي ونامن، اثار اسم المصايب بالهوية. الله. اثار اسم المصايب. يعني هذا اسمك بالهوية المصايب؟ هذا اسم المصايب بالهوية. اقول متاكد الدفان حطك بالقبور؟ متاكد الدفان حطك بالقبور؟ شا قلبي ينزف ليش ومحفر حفور. الله. الله عليك. ولو ادري لو ادري فرقه تصير والشوفك اعتاز، صدقني كا جديت عيني من العزاز. الله الله. عفى روحي عفى روحي اش كثر صلبه وجلده، لان باقي عظم بيها. الله الله. انا تمنيت اكض قلبي وجلده، لان ما مات وياهم سويه. الله. الام رحمة الله على روح امك. اقول كون امي تقعد يوم واحد واقلها، كون امي تقعد يوم واحد واقلها، على الغربة بنتك حيف ذبت حملها. الله الله.